3 يعقوب اكثر دوار كلا العصا في الزلزال اللي ضرب الحوز. الوقيته اللي بنادم ملاهي مع السرديل ب5 دراهم والغنمي والبقري ب80 درهم. دوار 3 يعقوب في رمضان عايشين في البرد والخيام بالميكا، شتا والغيس في رمضان، حتى العواد اللي طيبوا بيه وما لقاوهمش. الوقيته اللي كيقلبوا المغاربة على السرديل واللحم، الساكنة ديال دوار 3 يعقوب قلبوا غير على البوطه الصغيرة باش يطيبوا ما ياكلوا في رمضان. علاش حتى شي واحد ما تفكر هاد الناس في 3 يعقوب والدواور اللي ضربهم الزلزال؟ حتى شي واحد ما سول عليهم واش واكلين وشاربين في هاد رمضان ومغطين على البرد والشتا؟ هاد الناس لما تفكروهمش المسؤولين ديال البلاد، على الاقل تفكروهم حنا خوتهم المغاربه. ياك حنا اللي عمرنا الطوموبيلات والرموكات وصيفطنا المساعدات، اما المسؤولين ديال الدولة راه ما عارفين حتى 3 يعقوب فين جات. في الوقيته اللي حنا في ديورنا دافين في رمضان وواكلين وشاربين وما خاصنا حتى خير الحمد لله، السكان ديال دوار 3 يعقوب مغطين في رمضان غير بالميكا والشتا والبرد فيهم، وحتى العواد اللي كانوا كيشعلوا بهم العافية باش يطيبوا فازقين بالشتا. والطريق ديال دوار 3 يعقوب راكم شفتوها، الا خوات البوطه كيديروا تيعمروها. هاد الفيديو درناه المغاربة الحرار باش نفكروهم بخوتهم اللي عايشين في 3 يعقوب. السكان ديال الحوز وخصوصا دوار 3 يعقوب محتاجين المغاربة باش يعاونوهم في الشده، والمغاربة ديما في الشدة كتلقاهم حاضرين. القضية ديال الاعمار والبناء ديال هاد الدوار تعطلات بزاف، والمسؤولين ناعسين وما جايبين الدنيا اخبار، ما عرفوهم واش كلاو ولا شربوا ولا تغطاو. الدور ديالنا نبارطاجيو هاد الفيديو باش الصوت ديال ساكنة 3 يعقوب والحوز توصل للمغاربة كاملين من طنجة للكويرة، وما نبقاوش ملاهيين مع السردين والغنمي والبقري، ونتفكروا باللي خوتنا في الحوز محتاجين غير البوطه باش يطيبوا بها داكشي اللي قسم الله. الملك ديالنا الله يحسن العوان راه مريض والله يشافيه، ولا ما وقفوش مع المسؤولين في هاد الوقيته الشعب ديالو هو اللي غادي يوقف معاه، وما كيحس بالضعيف غير خوه الضعيف، وما كيحس بولد الشعب غير خوه ولد الشعب. كل واحد فينا في هاد رمضان يعاون باش قسم الله، واقل حاجة ممكن دار هي نوفروا لهم البوطه الصغيرة ولا الكبيره، حيت مع البداية ديال رمضان الشتا ما وقفاتش في الحوز، والساكنه ديال الدوار معوله غير على العواد كطيب بيهم. العواد دابا فازقين بالشتا والدنيا مغيسه، والميكا كحلة اللي دايرينها خيام ومدرقين بها على البرد هي اللي مغطياهم في هاد رمضان على الشتا، حتى يدير لهم الله تاويل الخير. بارطاجيو هاد الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك وصحابكم والواتساب والجمعيات اللي كتعرفوا، ومع الناس كاملة اللي في قلبها الرحمة وكدير الخير. فلا ما قدرتيش تعاون السكان ديال دوار 3 يعقوب، على الاقل عاونهم بال partage ديال هاد الفيديو باش يوصل الناس اللي تقدر تعاونهم، على ما دير لهم الدولة حل وتقلب لهم فين يسكنوا وتعمر لهم الدواور ديالهم فين يتخباو على الشتا والبرد. فتصوروا معايا كيفاش غيحسوا الناس ديال داك الدوار، رمضان والشتا والبرد مغطين بالميكا وما عندهم لا بوطه كبيرة لا صغيرة باش يطيبوا ما ياكلوا ويفطروا. هاد الناس ديال الدوار في الشتا والبرد مدرقين غير بالسما وبعضياتهم، لا مسؤولين لا شوف تيفي لا دوزيم تفكراتهم، ولا قفة ولا اعانات وصلاتهم. ولكن.